أيها الأخوة، ولد النبي صلى الله عليه وسلم، وقبل ولادته دفع الله جل جلاله الشرور عن مكة والأخطار عن أهل مكة. لقد جاء أبراها بجيش جرار ليهدم الكعبة وليقتل سادة مكة، فبعث الله طيرا أبابيل من بحر حلزم ترمي أبراها وأصحابه بحجارة من سجيل. لماذا؟ لأن محمدا صلى الله عليه وسلم سيولد في قريش. يا عشاق النبي صلى الله عليه وسلم، يقول الله عز وجل: كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. بعد حادثة الفيل استقرت واستمرت واطمأنت رحلة الشتاء إلى اليمن ورحلة الصيف إلى الشام، فلا هم يخافون ولا هم يحزنون، لأنهم أهل بيت الله الحرام الذي يدافع الله عنه. فأصبحت قبائل العرب تنزل قريشا منزلتها وتعرف لها مكانتها. كل القوافل يتعرض في الخطر إلا قافلة قريش. لماذا؟ لأن محمدا صلى الله عليه وسلم سيولد في قريش، هذه آمنة وتلك الأخرى آمنة. ولم يختص الأمن لمكة وهم في مكة، وفي غيرها أيضا آمنون، والناس من حولهم يتخطفون، فمن آمن وأمن أهل مكة، وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. أيها المؤمنون، يولد النبي صلى الله عليه وسلم بعد حادثة الفيل، يعني أقل من شهرين، ثم يخرج للدنيا يوم الاثنين. وكان الله سبحانه وتعالى يختار له من أيام الدنيا يوم الاثنين، فأصبح هذا اليوم له بسمة في حياة النبي صلى الله عليه وسلم. كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم ويقول: ذلك يوم ولدت فيه وحاشرت فيه، وإني لأرجو الله أن ألقى الله، فمات فيه. أيها السادة، دخل النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا يوم الاثنين، وهاجر من مكة يوم الاثنين، ووصل إلى المدينة يوم الاثنين، فمات وودع الدنيا إلى الآخرة يوم الاثنين. كل ذلك في شهر الربيع، وهذا أيضا شهر الربيع. لهذه المناسبات عقد النادي العربي التابع لمدرسة دعوة الحق الذي يشرفها الحافظ محمد سالم الإشاعتي هذه الحفلة بمناسبة مولد النبي صلى الله عليه وسلم، ولنشر أسوته وسيرته عليه ألف تحية وسلام. إخواني في التوحيد، هذه حقيقة لا تجحد، أن الجيش دون ما قائد والجماعة دون ما رائد على وشك الهلاك. فربما يكون هناك جيش قد ضل الطريق وأخطأ الغرض لكونه متحررا عن سيادة أحد وقيادته. ويا أيها الناس، يدفعنا هذا الشعور الحثيث إلى أن نتضامن ونتوحد تحت ظلال قائد مسؤول يقين الحر والشر في ممارسة تنظيم أمورنا. فلهذا الغرض السامي أقدم بين أيديكم اسما لرئاسة هذه الحفلة فضيلة الشيخ مولانا محمد آصف بليابي، وأرجو من أحد الإخوان التأييد والموافقة على هذا الاقتراح. أيها الحاضرون،
الآن قد قدم عضو من الناس